حياكم الله، تعالوا وخلينا نسمع قبل لا نطير، يلا. امبابي، انت مرض، انت شنو وضعك؟ الكل لازم يتفق على هذا الشيء. امبابي هداف الدوري للموسم الثاني على التوالي، بس امبابي وجوده ضر ريال مدريد اكثر من ما فادهم، والنتائج تثبت هذا الشيء. ريال مدريد بوجود امبابي اكو تعثرات، ريال مدريد بغياب امبابي فوز فوز سحق فوقه فوقه. دخيل الله، شنو هاي؟ واحد يحلها لنا هاي المصيبه، واحد يحلنا هاي. مثل ما سمعتوا، يقول هي مصيبه. لا، هي ان شاء الله مو مصيبه، هي مجرد اخطاء موجودة عند نادي ريال مدريد ونقدر نحلل الخطأين. قبل كل شيء اتمنى اوصل 1000 مشترك قبل نهاية كاس العالم على مود اقدر اسافر صدق للمكسيك واسوي تغطيه خاصة لمنتخبنا الوطني من هناك. المهم، نادي ريال مدريد عنده مشكلتين، المشكلة الاولى هي كيليان، المشكلة الثانية اللي هو بيريز. المشكلة الاولى كيليان، لما كان بباريس سان جيرمان، كلكم تعرفون تتذكرون انه نادي باريس سان جيرمان كان يقدر ينافس صح، بس ما ياخذ بطولات، وخاصة البطولات القارية مثل بطوله دوري ابطال اوروبا. ولكن بعد خروج كيليان كلها اغلبيتها قالت باريس انتهت. لا، باريس قدر ياخذ دوري ابطال اوروبا ويقدر ينافس، وقدر حاليا هسه حاليا هو واصل نصف نهائي دوري ابطال اوروبا واحتمال هم ياخذه. اذا خروج كيليان جاب فائدة على النادي. كيليان لعبه فرد اكثر ما هو جماعي، تدري الدليل؟ والدليل انه نادي ريال مدريد اخر موسمين طلع موسمين صفري، بس كيليان هو الرابح الاكبر لان اخذ هداف دوري اسباني وهداف دوري الاسباني الموسم اللي فات وهاي السنة. اذا كيليان لعبه فرد اكثر ما هو جماعي. يعني هنا لازم مصطفى كيليان يطلع؟ لا حبيبي، كيليان ما يطلع، كيليان لاعب سوبر ويفيد نادي ريال مدريد، بس شنو لازم؟ لازم يجي مدرب يعرف يوظف كيليان وفينيسيوس ويسوي تشكيله توالم اللاعبين وتوالم الفريق ويصير اداء جماعي، مجرد نقص مدرب. المشكلة الثانية هي المشكلة الاكبر اللي انا اشوفها حسب رايي، انه بيريز يعطي صلاحية للاعبين اعلى من المدرب، يعني من يجي مدرب يعطي رسم تكتيكي وواجبات داخل الملعب، اللاعب ما راح يأدي، ليش؟ لان يقول لك انا بيريز منطيني صلاحية اعلى، يعني راح اذا يأدي يريد يأدي كلش 50%. اذا هنا مشكلة كبيره، لازم بيريز يعطي صلاحية للمدرب اعلى من اللاعبين. والمشكلتين اذا طبق الموسم الجاي، انا اقول لك الريال راح ينافس على الابطال وعلى الدوري وراح يكون فريق جيد، وان شاء الله مورينيو يجي للريال. انت اكتب لي خانه التعليقات، من تفضل، كلوب لو مورينيو؟ تشاو.